أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض. ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى
أعنده علم الغيب فهو يرى. عم الشيخ محمود عليك يا سيدي. لقيتها؟ عرفت كده؟ أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا. ما هو يكون لسه ما كنتش ده اسمه عندك شغل اهو. عليك ابو عمرو. ولا معايا ولا مين؟ ولا معايا ولا مين؟ صلي على سيدنا النبي. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. عليك. منديل معاك مناديل هنا يا محمد؟ علبة المناديل هنا جنبك. مناديل كده حلو عشان ما تستهدفش. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. الله اكبر. إن ربك واسع المغفرة. حي انت الحي. الله. ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر
أمهاتكم ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة أنا الغفور الرحيم. اذكر الله. ربنا يكرمك ربنا يكرمك عليك يا شحات. آمين يا رب ايش مفتوح يا سيدنا؟ هو أعلم بكم هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم حبيبي الله يكرمك ربنا يخليك فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى الله أكبر. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى
ابقى عليك يا مولانا. ليس الانسان الا ما سعى. نعم. هو سعي. هو الفرق داخل الجنة راسه. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى. عليك. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. عليك. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء شحات يا اولاد. عليك يا رب. عليه رحمة الله. محمود يا ابو ليس الشحات. الانسان الا ما سعى. نعم. الله يكرمك. أدوه. وأن إلى ربك المنتهى. عم الشيخ محمود. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل مقام مقال. نعم. ذكر النبي صلوا عليه. صلوا عليك
سيدنا النبي. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. يا عم يا عم ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى. نعم يا عم وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. الله الحبيب. وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. كان خاطر المشير الرئيس الكريم العظيم الشريف العظيم ستنا سيدنا الزين. مدد يا رب. وأن عليه النشأة الأخرى. وأنه هو أغنى وأقنى. وأنه هو رب الشعرى. وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من
قبل إنهم كانوا أظلم وأطغى. بيبقى حاجة والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير هذا نذير مرسي يا درجة أولى يا مرسي. هذا نذير من النذر الأولى. هذا نذير بالله عليك. اخرس يا ابو المرسي. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. الله عليك يا ناجح. هذا نذير والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير الله يكرمك. الله يستر. بالله عليك. احساسك عالي طارق متمكن ربنا يحافظ عليه. يا سيدنا يا سيدنا هذا نذير. صلوا على سيدنا النبي. سيدنا النبي صلوا عليه. الله. هذا نذير هذا نذير هذا نذير من النذر الأولى.
لها من دون الله كاشفة الله أكبر الله أكبر يا الله وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما يا غالي يا ابن الغالي صلوا على النبي. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير هذا نذير هذا نذير والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير الله يا عم. سيدنا النبي صلوا عليه صلوا على سيدنا النبي الله هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة
أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا فاسجدوا لله واعبدوا اقتربت الساعة فاسجدوا لله واعبدوا اقتربت الساعة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا اقتربت الساعة وانشق القمر عليك يا مؤمن عليك يا غالي يا ابن الخال ليه؟ بس والله ما حد يعلق والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا وحدوه أفمن هذا الحديث تعجبون
فاسجدوا لله واعبدوا اقتربت الساعة وانشق القمر. عليك يا علم، اللهم صل على النبي. وقفت عليك. اشكر الله. وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. أزفت الآزفة. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أزفت الآزفة. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله فاسجدوا لله واعبدوا. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا اقتربت الساعة وانشق القمر. وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. محمد دول مالكش بركه الا هم. محمد وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر صدق الله العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة هذا فار كنت مطلع بتاعت ازاي انا بحاول قابلت الناس خلتنا نلف وراك 3 سنين. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله اكبر عليك يا شحات. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. الله على ايه؟ مش فاهم برضه. على فكره كل ما اشوفك تقول الكلام انت حافظه ولا ايه؟ حافظ الكلام ده ولا ايه؟ عليك إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
عليك يا غالي يا ابن الغالي. يجعلنا واياكم ويولك فيه. الله يكرمك. كفانا كسر من زمان. شحات الله. يلا. شحات يا ولاد. الله يكرمك. الله يكرمك ويبارك فيك. ربنا يكرمك. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. والله اللي جابك كده راجل بيفهم اقسم بالله. راجل بيفهم عليك. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن عليك يا ابو ربنا يرحمه برحمته الواسعه. كان راجل طيب في الجنه. ده عليك يا ماما. خش بخش. حلوه. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. يا عم شاشة. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان من أجل القرآن تعجب كل شيء حتى الجن. قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. اقرأ ورتل يا شيخ محمود. من يوم السمرة هو عامل عقد معانا. جميل يا عم الشيخ محمود، ربنا يفتح عليك.
يفتح عليك صدرك يا مولانا. جاله منسب كبير يا صوته صعب. جاله منسب. الشمس والقمر بحسبان نفس الصوت شيك اهو. ماركه واحده. والنجم والشجر يسجدان سبحانك يا رب، سبحانك يا رب، لا إله إلا الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام صدرك يا مولانا. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة فاكهة غالية. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة انا الشحات. عليك يا علي. الله يخليك يا حبيبي. الله يسترك. والله انت القلب نفسه. حبيبي يا باشا. الله اكبر. الله يكرمك يا منى. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام صدرك يا علي. صدرك يا والسماء رفعها ووضع الميزان جدع. الله يا رايق. اذكر الله. لا اله الا الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة صدرك يا مطاع. وزير السعادة. الله عليك. صلوا على النبي. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا
ربنا يكرمك نشكرك. مدد يا رب. صدرك يا مولانا. ربنا يفتح عليك يا مولانا. الله اكبر. ربنا يفتح عليك. ربنا يفتح عليك يا رب. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان عم الحاج مش واجب حدنا في اسكت الله يخليك يا حاج. الله يكرمك. عليك. رب المشرقين ورب المغربين لا اله الا الله. نعم يا مدرسة غالية. جامعه يعني. جامعة. اللي جاي بقى. اللي جاي. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ سبحان الصالح. الله يفتح عليك الرن. سبحان الصالح. تعال. سبحان الصامع. سبحانك يا رب. إلى أن تقوم الساعة. بينهما برزخ لا يبغيان سلام يا فندم. الله أكبر. يا نور على نور من سيدنا النبي. الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مع رب المشرقين يا مولانا. بتاعت زمان. الله يا جماعه. عم الشيخ شحات. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ رب المشرقين
المشير الرئيس كريم العظيم الشريف العفيف ستنا السيدة زينب. مدد يا رب، مدد يا رب. بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا سلام وله الجوار المنشآت وله الجوار المنشآت وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان حاجات النبي كتر من حاجات النبي والاسم محمد ومحمود من يصلي على سيدنا الرسول. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام وله الجوار المنشآت وله الجوار المنشآت وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله يرحم ابوك. كل من عليها فان محمود خلينا هنا شويه. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما
تكذبان كل من عليها والله لو راحوا العلامه الحمراء وطلعوا كده ومثلوا كده عمرهم في حياتهم ما يجيبوا زي كده. الله ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. أقل بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. جالك اهو. ماشي قول لك تاني هيفتح عليك. رب زورك ويوجعك. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. عمل يا حبيبي عشان جايين في الشمس. هيسمعوا يعني هيلحقوا. النجوم والشمس عما يوصلوا. لا مش قايل. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء اشرح صدرك. غالي يا ابن الغالي.
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى واللي يصلي عليك منصور فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى. الشيخ محمود الشحات أنور، حسن الصوت، جمال التلاوة، تنوع المقامات، ثراء المعنى. بارك الله فيك يا قارئ العالم الأول. الله عليك يا جماعة. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا